عز الله ان الوقت هذا امره عجيب، الهم فيها اصبح يجي من كل باب، تمر ما بين البشر مثل الغريب، وذا سألت الناس ما تلقى جواب، يجيك فيه الجرح من يد الطبيب، وتحسب ان الخير في وجه الغراب، وفيه العجيب ان الغريب اصبح قريب، والشيب فيها اجتاحنا واحنا شباب. شوف ما يضيق صاحب الصدر الرحيب، لا ضاع ما بين الحقيقة والسراب، وإذا أصبح المخطي في عيونه مصيب، وإذا استوين القاع عنده السحاب. ما كل راوي شعر أو قصة أديب، ولا كل متعلم تعلم من كتاب. كم ناس تتعلم من الوقت الصعيب، وكم ناس تتكلم ولا تحسب حساب. وما كل من يضحك لك بوجهك حبيب، ولا هو عدوك من يوجه لك عتاب. اجعل عتابك دائما نخوه وطيب، وبسمتك في صورة الحاقد ثواب، وكلمتك بلسم وعقلك عقل ذيب، والغدر في شرعك من السبع العجاب. اسأل مجرب قبل ما تسأل طبيب، واطرح نصيحة خير ما تلقي خطاب. العمر رحلة والزمن حظ ونصيب، والطيب بلسم والحسد مخلب وناب، والصدق وجه أبيض وصوره ما تخيب، والكذب وجهه وين ما لقاه خاب، والخوف عزله والثقة موقف مهيب، والمعرفة سجدها دعاها مستجاب، وزلة الجاهل يقديها اللبيب، وغلطة الشاطر عواقبها خراب، وطيش الشباب يعدله وعي المشيب، وعيب الطبايع ما تغطيها الثياب، وجمال نور الشمس يمحيه المغيب، وأحيان وجه البدر يخفيه الضباب.